السلام عليكم ورحمة الله خوتي جميعا. أزول، حبيت ندير هذه المداخلة القصيرة حول ما يحدث الآن في بعض المدن الجزائرية على غرار بجاية وبويرة et cetera. شيء جميل هو اننا نتوعى ونوليو نديروا عفايس باش نبعث رسائل لهذا النظام الفاسد. شيء جميل اننا نريحوا في ديارنا ونغير سلميا. شيء جميل اننا نسكر حوانتنا، وهذا تعبير حضاري لعدم موافقتنا على التسيير السياسي والاقتصادي للبلاد. لكن الحرق والتكسير والتدمير هذا موش عمل حضاري وموش عمل فيه مواطنه وفيه intelligence. تألمت كثيرا وانا قاعد نحضر في الكسرة والشربه اليوم الاثنين، صايم كما كجل الجزائريين، ونوكل عليكم ربي. انا خليت الكسرة تيبس وجيت نحكي معاكم خاطركش دمروني هذوك les images اللي راني نشوف فيهم. تحوسوا بلادنا تحرق، تحوسوها تشعل. ال car اللي راك تحرق فيه والبيس اللي راك تحرق فيه والحانوت اللي راك تحرق فيه والبلديه اللي راك تحرق فيها وال usine اللي راك تحرق فيه تاعنا مش تاعهم. وش راح تستفاد؟ ماذا تستفيد انت؟ اذا كان عندي لكم قليل شوية هكذا من مكانه في قلوبكم، عرفوا باللي الناس اللي راهم يطلبوا منكم باش تخرجوا وتدمروا وتحرقوا يحوسوا يحرقوا البلاد. كل القنوات في الداخل وفي الخارج راهي تقول لكم oui يخرجوا وطربقوا البلاد، هذوك ضد الجزائر وضدكم، واكل راهم عايشين برا tranquille. وفي هذا انا اوافق المهرج سلال، يحوسوا يشعلوها في البلاد. نعم والله غير اتمنى ان يبقى بوتفليقه 1000 سنة وما يموتش جزائري وما تتحركش البلاد. وش صرا؟ وراهم الاولاد اللي ماتوا في 5 اكتوبر 88 ولاو لامهاتهم واهليهم؟ Non، لا البتة. تحوسوا تموتوا ويكتبوكم في تعداد الضحايا تاع الايادي الخارجيه، بقاو على خير. واش تربحوا؟ Nothing، والو. كي تحرق بيست يا غدوه بويك ولا امك ولا اختك تروح تكرع. هما ما يمشيو في الطوموبيلات وعندهم les chauffeurs. Vous croyez ça va les toucher؟ واش راكم ديروا؟ والله ما على بالهم بجدكم. كي تسكروا سوق الفلاح ولا حانوت تحرقوه ولا راح تاثر عليهم؟ والله ما تاثر عليهم البته. هما راهم يقضيو من باري وجنيف ومدريد وبرشلونة. كي تحرقوا la mairie ولا لا تي راك تالي راح tu vas rater 3 mois ولا 4 mois وتستنى في ورقة. ما مش هما لا يحتاجون نقمه هما ولا carte grise ولا livret famille ولا تالي تندب حياتك طول تجري عليها خاطرش حرقت la mairie. خاوتي، هؤلاء الناس الذين يجيو يهضروا لكم باسم ربي وباسم الرسول صلى الله عليه وسلم راهو عايش في الانجليز وراهو عايش في la Suisse، عايش توسطه هو la famille تاعو، يحوسك تشعلها. كونوا intelligents خاوتي، نخرجوا ونمشيو في سلمية et ça c'est une preuve بلي رانا تحضرنا بلي رانا تطورنا. باش نخرجوا نحرقوا ونسبوا بعضنا. كي طارش حجر تاع chauffeur de bus راح تربح؟ Chauffeur de bus وكيفك صار فيه الباطل كيما انت. بوليسي كي تسبو وتتفل عليه وتضربه وش راح تربح؟ يا صار فيه الباطل كيما انت. هو ثاني ما عندوش سكنه او يجري منذ 10 سنين على سكنات عدل. كي تسب عسكري ولا جدرمي وش راح تربح؟ هو ثاني راه صار فيه الباطل كيما انت. ماذا تستفيد؟ خاوتي، وكل رانا جزائريين وكل نحبوا هذه البلاد وكل نحبوا هذا التغيير وكل رانا ضد هذا النظام الفاسد، بصح ما لازمش نكونوا افسد منه. كيفاش ندمروا بلادنا بيدينا خاوتي؟ ما تطيحوش في هذا le panneau. هؤلاء الاسلاميين اللي كانوا يقول لكم هزوا سلاح واولادنا يقتلوا اولادكم، وش ربحنا منهم؟ Nothing. حابينها تشعل وتولي كيما ليبيا وكيما سوريا ويدخلون الامريكان والروس ونوليو ندفنوا بعضنا كل يوم بالالاف. نعلبوها la grève هذه اللي عاد تحرق les bus وتكسر منشآت الدولة، مؤسسات الدولة تاعنا مش تاعهم. خاوتي، ne faites pas cette erreur. ارجوكم، اتوسل اليكم، ما تقلبوش الجزائر نار ودمار. كاين الف الف والف وسيله للتغيير، بصح ماهيش بالعنف. عقبوا ال message هذا خاوتي، عقبوه يرحم والديكم. في امان الله، بقوا على خير.